عليت عليهم وياه وقلت له مو ما انا اليوم طلبت. شو اسمك؟ شو اسمك؟ طلبت اجازه انا اليوم. منين طلبت اجازه؟ من هذا السيد المعلم. شو اسمه؟ ها؟ ابو نداه. ابو نداه. انت شو اسمك؟ اني؟ ايه. اني اسمي جميلة حمادي. جميلة؟ إيه، من لواء الرمادي. من لواء الرمادي. ايه. ايش قد بيا صف؟ ها؟ بيا صف انت؟ والله يا بصف هذا الابتدائي. يا هو؟ صف الابتدائي. يا صف يعني؟ ما اعرفه، هو هذا الابتدائي يسمونه. انتم امية لو كليه؟ لا انا امية مو كليه. والله. زين شنو انطونكم تدريس مثلا؟ والله انطتني هاي محاضرة وانطتني هذا اللي قالت تكتبي، والله ما اعرف صرت غير هذا المجعمص. شنو المجعمص؟ هذا ابو ذويل وابو ذويل. ابو ذويل شنو؟ ما ادري هذا يسمونه فيه. ايه. وهاي الخمسة دويره. الدويره ايه. وانطتنا موضوع تعمصوا ما شلون؟ انت مو يمك هو هذا. شو اسمه؟ تعمصوا. تعمصوا شنو؟ تعمصوا لله ما شلون؟ واعتصموا بحبل الله؟ اي اي اي. شنو هو؟ تمعصوا. شلون؟ تمعصوا. البارحة بالمساحه كلها شوفتوا. شلون؟ تمعصوا. شلون؟ تمعصوا لله. لا اعتصموا. تمعصوا لله الحبل ما شلون؟ ارجع ورا. ايه؟ مبين. موضوع شو اسمه؟ تمعصوا. تمعصوا شنو؟ هاي مكتوبة بالدفتر. واعتصموا. ايه هي هاي. اعتصموا بحبل الله. ايه تمعصوا بحبل الله. بعد. والنبي الاخرى. شنطوش. والاخرى. شنو بعد شنطوش؟ هي هاي قرا حروف. ايه وجرغافيه. جرغافيه؟ ايه وهاي الحروف. ايه. ايه تحضير. وانت شو مو مداومه؟ واليوم عندي اجازه والله. لا والله طلبت من الاستاذ الاسماعيلي اجازه والله. إيه. من المدير. من المدير. المدير. تبي صف هسه؟ اني؟ ايه. والله يابا ما اعرفه. من رئيس الابتدائي لا هاي شو اسمها؟ اول ابتدائي. اول ابتدائي. ايه واذا رحت للثاني ايش راح تسوين؟ ها؟ اذا رحت للثاني شو اسوي؟ ترك التعليم انت مو معلم. ايه. وجه يعلم بيك هسه على هو ترى مو تشوفهم ويا هاي الطلاب هاي يقولون هاي يلعبوا بالصف الاول. لا. اي والله. هذا اللي يسوون يقرن شلون؟ واني بس قاعد لي هيك وقاعد حاط ايدي على وجهي وحاط الكتب مصفطها ما اكتب ما تكتب وقاعد لي هيك. ام عماد انتبهي. اي عيني اي عيني اي. هاي شنو العصافور؟ اقول هذا ابو ذويل. ابو ذويل شنو؟ هذا اللي ابو ذويل. ايوه هذا ما ابو ذويل. من هيك قايل كله هيك. فيل. اي. وهاي اي قومتني قالت جيد جدا. صفقوني. صفقوني. ايه 10 10 10 من 10. صفقوني؟ اضحك اضحك شوي.